السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتنا متابعين اثاث ثقة. خوتنا اليوم جبنا لكم plusieurs modèles، الله يبارك، تاع les meubles chaussures. بزاف طلبتوا منا les meubles chaussures، رانا جبنا لكم اكثر من 8 les modèles تاع les meubles chaussures. كاين في deux portes، كاين اللي فيهم trois portes، كاين على كل مقاس، كاين اللي même جاية طويلة كما راكم تشوفوا. الله يبارك، خير ربي. والاخ وليد اليوم راح يرافقني في هذا الفيديو تاع les meubles chaussures. تفضل خويا وليد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله راح نفرحوهم في les meubles chaussures وليد. مرحبا بكم، وكأثاث ثقة كما عودتكم جابت لكم les meubles chaussures على كل نوع. هذه هي، بارك الله فيك خويا وليد. خوتنا الله يبارك، خير كبير. راح نبداو modèle ب modèle وناكدوا لكم على les mesures. على بالنا كاين اللي عنده espace صغير حاب يغطيه، كاين اللي عنده espace كبير حاب يعمره. اليوم نروحوا لها دوكا دوكا ان شاء الله. شوفوا الله يبارك plusieurs modèles كيما راكم تلاحظوا. ما تنساوش خوتنا الاعجاب والنشر لاقصى تقدير. الله يبارك، اثاث الثقة راهي هنايا باش تمتعكم بهذا الموديلات الرائعة. هذه argenterie de coin خوتنا، ها ليكم. كاين هذا الموديل ثاني في ال trois portes، كاين هذه في ال deux portes، كاين هذه طويلة بزاف هايلة خوتنا، راح نشوفوها مع بعض اليوم. عندكم هذه ثاني فيها بالمراية وبلا مراية. كاين هذا الموديل اللي sans bouton، كاين plusieurs modèles. نبداو نتيمنوا خاوتنا، نبداو بهذا الموديل و les prix بزاف شابين و toujours en bois hêtre، مخدومين بخشب الزان ال hêtre. نعتذروا خاوتنا اذا كان الصوت فيه خلفية، يعني كاين الصوت فيه الضوضاء. هذو متابعينا الكرام راهم داخل المحل، نرحبوا بهم جميعا. هكذا احبابنا نبداو بهذا ال meuble chaussures. اول حاجة هي نشوفوا les mesures تاعها. شحال فيها خويا وليد؟ بسم الله. هذه فيها متر، فيها 96 سنتيمتر، نقولوا 95 سنتيمتر كما راكم تلاحظوا. هذا هو التصميم تاعها. هنا شوفوا البيبان تاعها كيفاش مخدومين هنا 45، جاية هنايا bombée. شوفوا ال montant تاعها كيفاش مخدوم en bois hêtre بخشب الزان. فيها deux portes و un seul tiroir من الاعلى، فيها قاعدة زجاجيه، وعندكم هنا المراية تاعها. خدمتها بزاف هايلة، خدمة متقونه الله يبارك في ال hêtre bien fini. شوفوا même le tiroir تاعها ثاني bien fini. نشوفوها الان المحتوى الداخلي تاعها. هاوليكم المحتوى الداخلي، فيها trois étagères plus le bas تاعها اللي نقدروا نستعملوه comme étagère ثاني، يولوا 4 طبقات. وعندكم من هنا ثاني un tiroir اللي bien fini من الداخل، toujours بال rail glissante. شوفوا la face tiroir تاعها شحال شابه، finie en bois hêtre. عندكم ثاني هنا قاعدة زجاجيه بزجاج noir، والمرايه l'encadrement تاعها ثاني بال hêtre. هذه خدمة ليكس الله يبارك. le prix تاع هذا ال meuble chaussures هو 3 مليون 800، 3 ملايين و800، ونساعدوا خاوتنا. مرحبا بكم في المحل، نساعدوكم فردا فردا. هكذا احبابنا الان انا شفنا تاع deux portes اللي بزاف هايلة، surtout هذا le motif اللي لهنا بزاف شباب. هكذا احبابنا نروحوا دركا le deuxième modèle. هاوليكم deuxième modèle خاوتي، كيما راكم تلاحظوا فيه جاي صغير، فيها les pieds تاعها بزاف هايلين. وليد كنا شفنا هاد les pieds من قبل، عندي لك لوز هاد les pieds وين شفناهم من قبل؟ هذو الاخ عبد الرحمن. شفناهم هذو شفناهم في un salon، في les salons شفناهم من قبل. les pieds بزاف هايلين. سما هاد meuble chaussures هاي حاجة في la gamme. ودوك ناكد لكم من امر واحد، هو شوفوا لهنا كيفاش تبري الله يبارك، خدمة finie. ها خدمة finie، شوفوا كيفاش تبرق la finition، مراية finition مراية الله يبارك، مخدومة flammé خاوتي. من الاعلى عندكم فيها un tiroir اللي بال rail glissante داخل، خدمة متقونه. ومن الاسفل واش عندنا؟ عندنا une porte كيما راكم تلاحظوا فيها، اللي فيها trois étagères plus le bas تاعها شحال؟ 4 طبقات. الله يبارك، خدمة بزاف هايلة. وهذا ال meuble chaussures خاوتنا راهي sans bouton، سما ما تحتاج انك دير هذوك les boutons، راهي كلش لوح فيه لوح ما شاء الله. عندكم ما قلنا لهمش les mesures وليد، وعندناهم les mesures. ما قلنا لهم. شحال فيها هذه خويا وليد؟ فيها 60 سنتيمتر، 60 سنتيمتر. الله يبارك على كل نوع وعلى كل مقاس. نروحوا لهاد le troisième modèle. هذه فيها 80. اسمح لي. هذه فيها 86. 86. نقولوا 85. ها ليكم شوفوا كيفاش مخدومة، toujours بال hêtre. هاد les deux motifs بزاف شابين لهنايا. شوفوا la finition، مراية مراية، كي نقولوا مراية مراية و hêtre. ها ليكم الزجاجة تاعها تختلف على الاولى في انها عندها، شوفوا الزجاجة تاعها لهنا ماشي cadre complet، تصميم هايل. هو l'encadrement راه كاين بصح ماشي مع اللي برك. هذا التصميم هكا مخدوم. شوفوا ال hêtre، ال veinage تاعو هايل بزاف. نشوفوا الان المحتوى الداخلي تاعها. نبداو بال tiroir عبد الرحمن. هاو ليكم le tiroir تاعها كيفاش مخدوم بال rail glissante من الداخل، très propre، يغلق facilement ويفتح facilement. نشوفوا من الداخل، داخل واش فيها وليد؟ هنا فيها étagères الاخ عبد هاك تشوف فيها trois étagères، trois étagères و le bas تاعها نقدروا نستعملوا ثاني نحطوا فيه les chaussures تاعنا. شحال يولوا؟ اربع طبقات. اربعة. و les étagères كامل ب le chant ب des baguettes en aluminium. الومنيوم، حاجة شابه الاخ. هايلة هايلة. بعد شفناها. نعم خويا. تسعة فيها لي تسعة. بالتسعة، ايوا بالتسعة. هذه للعائلات الكبار bien sûr. خاوتنا باش ما ننساوش الاسعار، هذه اللي شفناها دركا دير 3 مليون 500. هذه هذا الموديل اذا 3 مليون 500، والمساعدة دائما كاينه. عندكم ثاني هذا الموديل ثاني دير 3 مليون 500، 3 ملايين ونص. ونروحوا دوكا للموديل الرابع. هاو ليكم le quatrième modèle. واش فيه؟ فيه 3 portes خاوتي كيما راكم تلاحظوا، وفيه deux tiroirs، 3 portes et deux tiroirs. شوفوا المراية تاعو كيفاش مخدومة. هنايا راهي بالمراية naturelle كيما راكم تلاحظوا فيها، وهنايا بالزجاج noir، miroir ف la couleur noire. L'encadrement كالعادة بال hêtre، القاعدة الزجاجيه تاعها في ال noir ثاني. في ال noir فيه. كيما راكم كنتو شفتوا معنا تصميم تاع un bahut فيه هكذا زجاجة وفيها زوج bandettes كحوله. دوكا نشوفوا المحتوى الداخلي. المترا هي الصح، فيها 1 متر، 1 متر 25، متر 25. دوكا نشوفوا المحتوى الداخلي تاعها. شوفوا نبداو بال tiroir. نبداو ب les tiroirs تاعنا كيما راكم تلاحظوا، راهم les tiroirs داخل en blanc bien fini على حسب الصورة كيما راكم تلاحظوا. فيها ال rail glissante، ومن تحت خاوتي عندكم deux tiroirs، deux portes كيما راكم تشوفوا. واش فيهم؟ trois portes très bien، واسعة بزاف. عندكم هنا trois étagères على اليمين plus le bas تاعها يولوا اربع طبقات، وعلى اليسار ثاني trois étagères plus le bas تاعها يولوا اربع طبقات. كالعادة خوتنا مصنوعة بخشب الزان ال hêtre. اجال هو عبد الرحمن. الله يبارك. Le prix تاعها شحال؟ Prix تاعها هو 4 مليون. 4 مليون 300، 4 ملايين و300. ورانا هنا نساعدوكم خوتنا، ماشي مشكل. رانا هنا خدمتنا هي مساعدتكم وارضاءكم متابعينا الكرام. دوك نروحوا شحال رانا؟ 1 2 3 4 5، le cinquième modèle. الله يبارك. ها وليكم le cinquième modèle. شوفوا التصميم تاعو كيفاش داير، كالعادة في ال hêtre، la finition راكم تشوفوا فيها. هاي ليكم المراية تاعها، المراية تاعها l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre خشب الزان. من الاعلى عندكم ما ننساوش خاوتي هذا الموديل فيه un tiroir لهنا ثاني، هذا un tiroir. نولوا الموديل تاعنا. من الاعلى عندكم un seul tiroir في la couleur blanche كالعادة من الداخل. من تحت واش فيها؟ انا نديكوفريو معاكم احبابنا. عندكم لهنايا الله، انا نديكوفريو معاهم. هنا كاين trois étagères ب le bas تاعها يولوا اربع طبقات. شحال ال prix تاعها هذه يا وليد؟ هذه 3 ملايين. 3 ملايين و300. ونساعدوا خاوتنا. والمترا انا حسباني نسيتها بغيت نفكرك. شحال فيها؟ مترا لا فيها 96 سنتيم وليد. 96 سنتيمتر. راني نقول لكم كاع شحال فيها ال métrage. نروحوا لهذا الموديل style italien. Plusieurs clients قالوا لنا هذا راه هذا هو le style italien. دركا كيما راكم تشوفوا فيها l'encadrement تاعها كامل بال hêtre، فيها المراية تاعها لهنا وفيها deux tiroirs تحتها. شوفوا من المراية تاعها كيفاش مخدومة، مخدومة بهذا التصميم. باش الكاميرا راكم تشوفوا فيه، شوفوا هنا كيفاش مخدومة بزاف هايلة. دركا خاوتي نروحوا للمحتوى الداخلي تاعها. تفضل خويا وليد وشوفوا واش فيها من الداخل. من الداخل فيها 4 les étagères plus le bas تاعها، يولوا 5 طبقات. هاي الخدمة تاعها. دركا خاوتي نروحو نشوفوا les deux tiroirs تاعها. شوفوا les tiroirs تاعها. من تحت كيما راكم تشوفوا فيها deux tiroirs بال rail glissante. شحال فيها خويا هذه الطول تاعها؟ هكذا احسبها، احسب هكذا، احسب هكذا، ما يهمش، احسب هكذا. فيها 50 سنتيمتر، 50 سنتيمتر خاوتنا. هذه فيها من هنا لهنا، من هنا لهنا. نروحوا دركا لهذا الموديل ثاني. هذا الموديل خاوتنا فيه deux portes plus un seul tiroir. راح تقولوا لي رانا شفنا هذا الموديل من قبل. هذا الموديل راهو جاي عالي كيما راكم تشوفوا فيه، ما فيش المرايه، وهذا الموديل جاي حابط شوية وفيه المرايه. هكذا احبابنا نكملوا مع هذا الموديل، نشوفوا الطول تاعو. الطول تاعو فيه 97، فيه 85 سنتيمتر. من الاسفل عندكم فيه deux portes كيما راكم تلاحظوا، ومن الفوق عندكم un seul tiroir. نشوفوا les deux portes تاعو. المحتوى الداخلي هو اهم شيء في ال meuble chaussé، صح لازم تكون مزوقه صح، بصح المحتوى الداخلي يلعب دور. هنا عندكم 4 les étagères plus le bas، يولوا 5 طبقات. fini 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 من الداخل، même كيما راكم تشوفوا le chant راهو toujours بالالومنيوم. دوكا نروحو نزيدو نشوفو le tiroir تاعها من الداخل، est-ce que bien fini ou pas. هاو ليكم le tiroir تاعها، خدمة متقونه fini ودائما بال rail glissante. وهنا ثاني كاينه قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. ال prix تاعها هو 4 مليون، 3 مليون 500، 3 ملايين و500. دوك نديرو مقارنة اسعار بين هذا الموديل وهذا الموديل. le prix le même prix، تحب المراية 3 مليون 500، تحب عالية وبلا مراية 3 مليون 500. دوك نروحو لهذا الموديل اللي بزاف هايل، هذا في الليوكس خاطر ثاني sans boutons، بلا les boutons. خاطش علاه les boutons تاعو شغل محفورين، كاين des poignées محفورين هنا في اللوح. même couleur تاعو عبد الرحمن couleur شابه ما شاء الله. شوفوا même المراية تاعو l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre، فيها قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. هاو ليكم le hêtre خاوتي bien fini، le reflet نشوفوه تاع الضوء عليه. دركا خاوتي شوفوا المحتوى الداخلي تاعها. على اليمين عفوا من الاعلى عندكم un tiroir وتحت فيها deux portes. هاهم لكم les deux portes تاعها، فيها 3 étagères داخل ب le bas يولو 4 طبقات. le chant كالعادة خدمة متقونه bien finie باش واحد ما يقيش روحو les étagères. وهنا عندكم un tiroir، هاو ليكم le tiroir. le tiroir كالعادة شي ساهل بزاف باش تفتحوا وتغلقوا. prix تاعها هو 3 مليون 800، 3 ملايين و800. ونساعدوا خاوتنا نشوفوا شحال فيها خاوتي. فيها 85 سنتيمتر، فيها 85 سنتيمتر. ورانا هنا نساعدوا خاوتنا كالعادة. نعاود نعتذر منكم مرة اخرى على الصوت اللي راه كاين هنا. عمال اثاث ثقة راهم يوجدوا لكم ال live تاع عشية، راهم يوجدوا ثاني في السلع تاع المتابعين تاعنا. وليد عيد ها الله يحفظك. خاوتي نزيدو نشوفوا هذا الموديل. كاين هذا الموديل اللي جاي كيما راكم تشوفوا فيه، جاي صغير، صغير متحوف، صغير ثاني متحوف بزاف. نشوفوا الطول تاعو اولا، فيه نقولوا 60 سنتيمتر، 60 سنتيمتر. من الاعلى واش فيه؟ فيه قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. même نشكروا الاخ اسامة اللي شبح لنا كامل هذه meubles chaussures، الله يبارك. شوفوا عنده ذوق رائع جدا. نروحوا دوكا من الاعلى. من الاعلى واش فيه؟ فيه un tiroir. هاوليكم le tiroir تفتح facilement بزاف ما شاء الله. وعندكم من هنايا une porte. porte هذه واش فيها؟ فيها trois étagères plus le bas تاعها شحال؟ 4 طبقات. السعر خاوتي تاع هذا ال meuble chaussures هو 3 مليون 200 ويساعدوكم bien sûr. مرحبا بكم في محل اثاث ثقة. رانا هنا نستقبلوا مكالماتكم 48 ساعة، عفوا 24 ساعة، 24 ساعة، انا زدنا له 24 ساعة في النهار. رانا هنا خاوتي يوميا معاكم حتى يوم الجمعة نفتحوا. مرحبا بكم، نستقبلوا مكالماتكم ورانا هنا نقوموا بكم كي تحضروا. واش قال وليد؟ مرحبا بكم، ورانا هنايا في خدمتكم، دائما نجيب لكم جديد من الاخ عبد الرحمن، مشكورين. صدقني خويا وليد نستمتع بزاف كي نتابع، كي نكون نهضر مع المتابعين تاعنا هكذا بلا فيديو ولا même كي يحضروا معنا هكذا نستمتعوا في شغل كي يكونوا في خدمتهم. الحمد لله. هاد les tables على بالي كامل لفتوا النظر تاعكم، هاد les tables دخلوا دركا les prix تاعهم ما على باليش، ان شاء الله باذن الله نديروا لهم فيديو خاص بهم. les tables بزاف هايلين هذو في ال moderne خاوتنا، surtout هذه في l'état brut ومعاها واحدة في ال blanc، ما شاء الله خدمة هايلة. السومه تاعهم اكيد راح تكون سومه معقولة وتعجبكم باذن الله. نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو، ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك، وجماعه المسابقة ما تنساوش تشاركوا في مسابقة اثاث الثقة عن مباشر، والمسابقه الكبرى ثاني تاع محل اثاث الثقة. اخ وليد واش تقول خويا كبير؟ تفضل خويا وليد. اخ عبد الرحمن نقول لهم مرحبا بكم عندنا، وكالعادة دائما نجيب لكم جديد، والحانوت حانوتكم، وما تنساوش ديروا لنا les j'aime وتابعونا في الصفحة، والسلام.